مشاهدينا الكرام، أهلا بكم في هذا العدد الجديد من ملف للنقاش. أحداث باريس الدامية أثارت وما زالت نقاشا واسعا حول نجاعة المقاربة السياسية والأمنية لمواجهة الإرهاب داخليا وخارجيا. اليوم في ملف للنقاش نتحدث عن حيثيات ما وقع في باريس وتداعياته على السياسة الفرنسية والجاليات المسلمة في الدول الغربية وتصاعد موجة الإسلاموفوبيا. كما نتوقف عند الثغرات اللامفهومة التي وسمت التنسيق الاستخباراتي بين دول تعتبر نفسها شريكة أساسية في مواجهة الإرهاب العابر للحدود. كما نسأل عن ماهية الردود التي تراها هذه الدول خاصة فرنسا مناسبة لهذا الخرق المحكم لأمنها الداخلي. بداية نتوقف مع محمد برويس عند أحداث الأسبوع الأسود في باريس. حياكم الله. بعد حادث استهداف الجريدة الساخرة في فرنسا شارلي إبدو وما تلاها من حوادث أودت في الإجمال بحياة 17 ضحية، شهدت فرنسا تعبئة غير مسبوقة كانت ذروتها خلال تنظيم المسيرة الجمهورية في العاصمة باريس وفي مختلف المدن الفرنسية. وهكذا خرج يوم الأحد الماضي أكثر من 3.5 مليون شخص للتعبير عن تضامنهم الوطني ضد الإرهاب والتأكيد على تشبثهم بحرية التعبير وقيم الجمهورية. وجراء الأحداث الإرهابية التي شهدتها فرنسا عملت السلطات على اتخاذ جملة من الإجراءات الاستثنائية، ومن ذلك حالة التأهب القصوى في صفوف قوات الأمن. وهكذا تمت تعبئة أكثر من 122 ألفا من قوات الأمن للسهر على أمن الفضاءات العامة والمواقع الحساسة. وفي هذا الإطار تمت تعبئة 10,000 جندي لحراسة مواقع حساسة، منها المدارس والبيع اليهودية والمساجد التي تعرضت لاعتداءات. وعلى ذكر اعتداءات المساجد، فمنذ لحظة استهداف صحفيي الجريدة الساخرة شارلي إبدو أحصت مراصد الإسلاموفوبيا أكثر من 63 اعتداء على الإسلام والمسلمين ومساجدهم خلال الأسبوع الذي تلا أحداث باريس، وهي الاعتداءات التي تتناسل باستمرار حتى يومنا هذا، وتتنوع بين استهداف واجهات المساجد بالعيارات النارية والكتابات المسيئة والعنصرية ووضع مجسمات الخنازير على عتبات قاعات الصلاة الخاصة بالمسلمين. وبالرغم من تصريحات الرئيس الفرنسي فرانسوا هولاند وعدة مسؤولين آخرين برفض أي خلط بين التطرف الإسلامي والإسلام السمح الذي يمارسه عموم مسلمي فرنسا، إلا أن الطائفة المسلمة في فرنسا تقول إنها تخشى من تداعيات الحادث الذي طال شارلي إبدو على السياسة الفرنسية تجاه الأقلية المسلمة وعلى العنصرية ضد المسلمين وتابعات صعود اليمين المتطرف عليهم. وفي الوقت الذي جاء فيه خطاب رئيس الوزراء الفرنسي مانويل فالس في الجمعية العمومية الفرنسية مؤكدا على أن فرنسا ليست في حرب ضد الإسلام والمسلمين، وأن الجمهورية ستحمي كل مواطنيها وستقف أمام دعاة الكراهية، إلا أن عددا من الفعاليات انتقدت بعض ما جاء في خطاب فالس عندما تحدث عن الشعور بحرج المسلمين من كونهم كذلك مسلمين، وما اعتبروه تشهيرا ضمنيا بالإسلام والمسلمين في ثنايا الخطاب. كما أن المسلمين هناك يتخوفون من استغلال الحرب على الإرهاب لاستهداف وجودهم وتلبيسهم تهمة الإرهاب من دون تمييز بين الإسلام والإرهاب. وبينما تتوالى الإجراءات الأمنية لمكافحة الإرهاب في فرنسا، ينبه مراقبون إلى محدودية هذه المقاربة الأمنية المكلفة، حيث تتطلب مراقبة كل إرهابي محتمل تتطلب من الأمن الفرنسي 25 عميلا سريا، وتتطلب مراقبته بالليل والنهار. في المقابل يشدد خبراء على أهمية مداخل أخرى كمراجعة سياسة الإدماج والتعليم، علاوة على التنسيق بين مختلف أجهزة الاستخبارات داخليا وخارجيا والعمل المكثف على شبكات التواصل الاجتماعي.
لمناقشة محاور هذا العدد يسعدنا كثيرا أن نستضيف هنا في الاستوديو السيد سالم فكير رئيس جمعية كاب سود أمغو في فرنسا. سيد سالم أهلا بكم معنا. سعداء كثيرا بأن يكون معنا زميل مختار الغزيوي الصحفي ومدير النشر بجريدة الأحداث المغربية. أهلا بكم. مرحبا. يسعدنا كثيرا أن ينضم إلينا مباشرة عبر الأقمار الاصطناعية من باريس السيد كريستيان كومبون، وهو السيناتور في البرلمان الفرنسي عن منطقة فال دو مارن باسم حزب الاتحاد من أجل حركة شعبية. شكرا على قبول دعوتنا سيد كريستيان. كما ينضم إلينا عبر خدمة سكايب السيد بوريا أمير شاهي عضو لجنة الشؤون الخارجية بالجمعية العمومية الفرنسية والنائب الاشتراكي عن فرنسيي الخارج عن منطقة المغرب الكبير وإفريقيا الغربية. أهلا بكم سيد بوريا معنا. نبدأ معكم سيد سالم، من المسؤول عن ما حدث في فرنسا؟ ونعمتم صباحا وشكرا على الدعوة. إن المسؤولية تعود إلى حوالي 30 سنة، لأن الإشكالية إشكالية تتعلق بالتربية وبالإدماج أو ما يسمى بالإدماج، والتي تطرح بالفعل مشكلا كبيرا اليوم، وأن هناك نوع من الانفصام أو الشرخ الذي أصاب الشباب اليوم، مما أدى إلى أن هؤلاء الشباب الذين تطرفوا إلى حد كبير وأنهم قبل كل شيء فرنسيون وولدوا في فرنسا، ومع ذلك ما يؤدي إلى هذه الفاجعة بالنسبة لفرنسا بلدي فرنسا، وهو أن هؤلاء الأطفال أو هؤلاء الذين ينتمون إلى الجمهورية هم الذين تطرفوا، هم الذين أدوا إلى وقوع هذه الأحداث المؤلمة. شكرا. بالنسبة للإخوة كواشي وكذلك كوليبالي، فرنسا تتحمل مسؤولية كبيرة عن تربيتهم كذلك. بالفعل إن فرنسا مسؤولة، ما في ذلك شك. فالأخوين كواشي وكوليبالي هم فرنسيون، ولدوا في فرنسا، وأنهم تخرجوا من روض حضانة فرنسي، وتمت تربيتهم من طرف مديرية المساعدة الاجتماعية لأنهم فقدوا أبويهما، ومن ثم فهم فرنسيون، ومن ثم ففرنسا مسؤولة عن تربية هؤلاء الأطفال. والسؤال الحقيقي الذي ينبغي طرحه هو كيف أمكن أن تنتج أو يتولد عن فرنسا هؤلاء الأشخاص الذين من خلال جنسيتهم ومن خلال ديانتهم وأنهم 100% فرنسيون حتى النخاع، ومع ذلك فإنهم قاموا بقتل فرنسيين آخرين، وهذا مشكل حقيقي، لأن المسؤولية مسؤولية وطن إزاء أو أطفاله وأبنائه الذين قاموا بهذا العمل. شكرا جزيلا لك سيد كريستيان، شكرا على قبول دعوتنا. نريد أن نستمع كذلك لرأيكم، من المسؤول عن ما حدث في باريس، وكيف يمكن لعاصمة الأنوار، كيف يمكن لفرنسا العادلة التي تؤمن بالحرية بالمساواة أن تنتج هؤلاء الإرهابيين؟ Écoutez, je ne sais pas si c'est la France. الحقيقة أنني لا أدري إذا ما كانت فرنسا هي التي أدت إلى وجود هؤلاء الإرهابيين، فالمشكل يمكن أن نجده في العديد من الدول الأخرى، فهناك العديد من الأحداث والهجومات التي حصلت في أستراليا وكندا، ولا أعتقد بأن الإشكال هو إشكال مرتبط بفرنسا فقط، لكنني أرى مع ذلك بأن هؤلاء الأشخاص تخلوا عن كل فكرة انتماء إلى وطن معين أو بلد معين. أعتقد أنهم تحولوا
وأصبحوا أنبياء أو يدعون النبوة وأصبحوا شيئا أدى بهم في النهاية للسقوط في هذا العنف الكبير. إن البلد أو الانتماء إلى البلد ليس هو العامل الذي يمكن أن يفسر هذا الوضع. وكأنك تتحدث بأسلوب الضحية. إذن فرنسا ليست مسؤولة تماما عما حدث؟ أليست هي من رباهم، من علمهم، من آوتهم؟ بالنهاية نحن نتحدث عن فرنسيين. Je ne dis pas que بأنهم أو أن البلد أو فرنسا ليس لديه مسؤولية في ذلك، ولكن نحن أيضا بعد حصول هذه الأحداث، إذن بعد العزاء، فلقد حان الآن وقت التساؤل ووقت التفكير في دور المدرسة ودور التربية والتعليم ودور الآباء، وكذا الدور الذي يمكن أن يلعبه السجن هو كذلك، لأن هؤلاء ألقي عليهم القبض مرارا لارتكابهم بعض الجنح، ولذلك فإنه من الضروري بالنسبة لنا أن نراجع أنفسنا وأن نقوم بمراجعة ما تقوم به المؤسسات الفرنسية بهذا الخصوص. وإن فرنسا ليست الوحيدة التي يمكن أن نحملها مسؤولية هذه الهجمات، فقد حصلت هجمات أخرى في بلجيكا وهي مرتبطة ببلدان أخرى. لذلك فإن على كل بلد ما في ذلك شك أن يطرح على نفسه هذه الأسئلة، وأن يرى ما هي الظروف التي تتم فيها تربية وتعليم هؤلاء، وكذلك كل الجوانب والمؤسسات الاجتماعية التي تتحمل مسؤوليتها بخصوص المساعدة والشغل الذي ينبغي توفيره. فكيفية التنشئة الاجتماعية أساسية بالنسبة لهذا الأمر، وكلها صعوبات ينبغي طبعا حلها. طيب، أتمنى أن يكون معنا سيد أمير شاهي. ربما بعد أسبوع أصبحت الصورة أكثر وضوحا، ربما ما زلنا تحت وقع الصدمة، ولكن الأمور ربما أصبحت تطفو إلى السطح. الأهمية بالنسبة إليكم، من المسؤول عما حدث؟ Non, j'ai rien entendu. سيد أمير شاهي، هل تسمعني الآن؟ Je vous entends très très mal, mais شكرا جزيلا لك، سأعود إليك لاحقا. إذن نعود إلى الأستاذ المختار الغزيوي. نحن دائما نقول حرية الأديان، احترام المقدسات، ويرد عليك الآخر بأنها حرية تعبير. من الأسمى، المقدسات أم حرية التعبير؟ وفي الواقع لا ينبغي أن ننجر إلى هذه المفاضلة التي لن تكون إلا ظالمة بين المسألتين. هي طبعا يجب احترام كل الأديان، وعندما نقول هذا الأمر يجب احترام كل الديانات المسيحية واليهودية والإسلامية وبقية الديانات، هذا أمر مفروغ منه. ولكن هناك دول فيها حرية التعبير، وصلت إلى مرحلة حرية التعبير هذه بعد سنوات من التطور، من التقدم، من النضال، من المعاناة. من الظالم اليوم أن نختزل النقاش بين إما أن تكون مع حرية التعبير أو أن تكون مع احترام الأديان. لكن دعيني فقط تعليق بسيط على ما قاله صديقنا في بداية البرنامج. هناك دور ثابت لفرنسا فيما وقع، هذا أمر ثابت وحقيقي، لكن هناك دور أيضا لقراءة متطرفة للدين الإسلامي تجعل عديد المناطق في العالم وليس في فرنسا فقط، نحن في الدول الإسلامية والعربية نحن أكثر الناس تضررا من الإرهاب اليوم. ولكن هذه القراءة، إن كانت فرنسا تتحمل المسؤولية كذلك عما حدث، نحن كمسلمين نتحمل المسؤولية كذلك عن هذه القراءات التي سميتها بالخاطئة. طبعا نحن تركنا في لحظة من اللحظات، ولنقل إنه تركنا في السنوات الأخيرة كلها المجال خصبا للقراءات المتطرفة، للأدعياء، للجهلاء، للأنصاف المتعلمين لكي يتحدثوا عن مسألة خطيرة هي الدين الإسلامي. الصوت المعتدل الوسطي الذي يفهم معنى وماهية الدين الإسلامي هو صوت لا يسمع اليوم في العالم العربي للأسف الشديد. الصوت الوحيد المرتفع هو صوت هذا الجهل الطاغي، وهو صوت لا علاقة له بالإسلام، هو صوت يقدم الإسلام بشكل جد سيء، بشكل يرعب العالم اليوم. ويجب أن نعترف أن هذا الإرهاب الذي يمارس باسم الإسلام يرعب العالم. يجب أن نقول لأنفسنا هذا الكلام. نحن نطالب الدول الغربية بأن تتحمل مسؤوليتها، لكن علينا أن نتحمل نحن المسلمون دورنا في تقديم الصورة الحقيقية لهذا الدين، لأن هناك مشكل حقيقي اليوم هو أننا أصبحنا نرعب العالم بديننا.
طيب أعود مرة أخرى إلى السيد أمير شاهي، أرجو أنك تسمعني الآن. سألتك عن قراءتك لما حدث في فرنسا. ونعمتم صباحا قبل كل شيء. السلام عليكم. سأجيب عن سؤالكم. فعندما نلاحظ أو نتابع مسار الإخوة كواشي الذين تربوا في ظروف صعبة، والمساعدة الاجتماعية ومصالح المساعدة الاجتماعية تكفلت بهم، وبعد ذلك ما عانوا منه كمنحرفين أو كأحداث جانحين والذهاب إلى السجن بعد ذلك، بعد ذلك حصل نوع من شحذ أدمغتهم إلى الحد الذي وصل بهم الأمر إلى ارتكاب هذه الحماقات، وبالطبع ارتكبوا هذه الأفعال الإجرامية. فهذا كان شيئا ممكنا لأننا إزاء مجموعات أو خلايا، وهي خلايا تشبه خلايا المافيا تقريبا، وبالتالي فهي استغلت بعض أوجه الضعف والثغرات الموجودة، وحاولوا أن باعتبارهم أنهم لم يكونوا يرون تبعات ولا يتحملون مسؤولية بالنسبة لما قاموا به. فإذا الأخوين كواشي كانوا يريدون أن يموتوا كشهداء أو ضحايا، وأن في العالم هناك الآلاف من الأشخاص الذين يسقطون ضحايا لهذا التعصب. والسؤال الأساسي كيف يمكن أن نمنع قيام مثل هذه الأفعال عبر العالم؟ علينا إذن أن نعبئ ما يكفي من الوسائل والإمكانات لكي يتسنى لكل طفل بأن يكون له الفرصة من أجل حمايته ومن أجل حمايته إذا من هذه الجماعات المتطرفة، حتى يتمكن كل شخص أن يتحمل مسؤوليته. فالمشكل لا يمكن بتاتا حله بسرعة، لأن الأمر يتطلب مرور رجلين أو 3 أجيال، وأن مسألة توظيف الأشخاص والتأثير عليهم هي مسألة واردة باستمرار، وينبغي التصدي لها بالحزم اللازم، وأننا ينبغي أن نتكفل بما ينبغي بكل أطفالنا لكي نحميهم، وهي مسألة مطروحة بالنسبة لكل أطفال العالم وعبر كل الدول. وهناك أيضا شيء آخر يشكل رهانا بالنسبة لنا، وهو مكافحة هذا التطرف وهذه الأصولية، وكذلك القيام بما يلزم على مستوى التعاون وإرساء كل وسائل المراقبة اللازمة، كما شرح ذلك السيد الوزير الأول وكذلك السيد رئيس الجمهورية فرانسوا هولاند عندما تحدث بأن المشكل ليس فقط باقتراح قوانين جديدة أو المصادقة على القوانين الجديدة، بقدر ما ينبغي أن نركز على الحقوق الأساسية بما في ذلك الحرية ودولة الحق والقانون إلى جانب كل ذلك. فإذا هناك برنامج متكامل ينبغي طبعا القيام به من أجل مواجهة هذا الوضع. طيب سيد سالم، كنا نتحدث قبل أن نبدأ هذا البرنامج عن هذا الفرق الكبير بين ما يجري في الحياة في شوارع باريس في ضواحيها وبين السياسيين. عندما تستمع لفالز يتحدث أن اليهودي خائف في فرنسا والمسلم خجول من كونه مسلما، ألا ترى أن السياسيين الفرنسيين مرات عدة وكأنهم يعيشون على كوكب آخر؟ D'ailleurs, j'aimerais saluer Monsieur Amir Shahi. أريد تحية للسيد أمير شاهي. للإجابة عما تفضل به السيد كومبو بخصوص مسؤولية فرنسا، ففرنسا مسؤولية فرنسا ثابتة بهذا الأمر، لأن
ينبغي أن نميز ما بين العمل السياسي وبين الميدان. فأنا كنت في يوم الأحد الماضي مثل باقي الفرنسيين الذين بلغ عددهم حوالي 3 مليون، وكنت لمدة 4 ساعات وأنا أعاني لأنني كنت أشاهد بأن هناك العديد من الفرنسيين، ملايين الفرنسيين الذين كانوا يحدهم أمل كبير، وهم قدموا من أصول ومناطق مختلفة، من الجزائر، من تونس، وكلهم فرنسيون مهما اختلفت أصولهم، وكلهم كانوا ينادون بصوت واحد حول إيقاف ووضع حد لهذا الإرهاب. وبالعودة إلى الجملة التي استخدمها سيد فالس بخصوص خوف اليهود وخجل المسلمين، ليس هناك أي خجل. إنني مسلم، ومع ذلك فإنني لا أشعر بأي حرج لأنني لست مسؤولا. فأنا لست مسؤولا عما حدث، ومسلم فرنسا ليست لهم أي مسؤولية. إنهم ضحايا مثل ما هو الحال بالنسبة لمجموع السكان والمواطنين الفرنسيين، وكذلك الذين ينتمون إلى ديانات أخرى. فعندما نرى بأن الأخوين كواشي و3 مليون فرنسي الذين شاهدوا تلك الجريمة التي ارتكبت، ونلاحظ بأن هناك رجال شرطة من أصول إسلامية أو من ديانة إسلامية لم يترددوا. فهذا المسلم الشرطي الفرنسي الذي لم يتردد في القيام بواجبه. فإذا كوليبالي الذي قتل تلك السيدة شرطية لأنها لونها أسود، فنلاحظ هنا بأن الإرهاب، هذا الإرهاب لا لون له ولا ديانة ولا إيمان ولا أي شيء. ولذلك فإن مسلمي فرنسا، إنني باعتباري مسلم وكل المسلمون لا يشعرون بأي حرج بخصوص هذا الأمر، ولذلك إنني خائف مثل ما هو الحال بالنسبة لليهود، لأنهم أيضا خائفون، وإنني في الحقيقة لا أتحمل أي مسؤولية في هذا الأمر. طيب سيد كريستيان، أعود إليكم. هناك عدة اقتراحات قدمت حتى من الحركة التي تمثلونها لمواجهة هذا الإرهاب. ما أهم فيها؟ وأريد أن نتوقف عند سحب الجنسية. هل تعتقد أن هذا يمكن أن يكون حلا؟ Écoutez, ce sont des sujets qui sont très difficiles. قضايا صعبة، وأعتقد بأنه ينبغي ألا نقترح حلولا لا يمكن تجسيدها على أرض الواقع. أنتم تعرفون بأنه بالإمكان أن نسحب الجنسية من شخص له جنسية مزدوجة، وفرنسا كما تعلمون وقعت على كثير من المواثيق الدولية الخاصة بالجنسية، بمعنى أنه لا يمكن سحب الجنسية من شخص له جنسية واحدة، وإلا فإن هذا الشخص سوف يصبح في وضع لا يمكن أن يحسد عليه. ولذلك فهناك الكثير من التدابير التي ينبغي بالطبع القيام بها من أجل مراقبة حثيثة لما يحصل، خصوصا ذهاب هؤلاء الأشخاص إلى سوريا أو غيرها من أجل القيام بالجهاد. فإذا ينبغي أن لا تكون لهم هذه الحرية في التنقل بهذه الكيفية. فكيف يعقل بأن هؤلاء الأشخاص ذهبوا إلى سوريا أو ذهبوا إلى اليمن وتعلموا هناك وتدربوا على الكلاشنيكوف وعلى استعمال الأسلحة، ثم يعودون بعد ذلك إلى فرنسا أو بلجيكا من أجل لذا ينبغي أن نتساءل عن الوسائل المتوفرة لنا وكل ما قمنا بإرسائه من منظومة أمنية لكي نواجه هذا الوضع. اسمح لي، أريد أن أوقفك في هذه النقطة. هل تعتقد أن الأجهزة الاستخباراتية الفرنسية كانت ناجعة فعالة؟ وماذا عن التنسيق؟ هل تقييمك لها أنها كانت فعالة فعلا؟ أعتقد أن المصالح الاستخباراتية الفرنسية كانت فعالة، ولكن كان من المستحيل أحيانا أن نضع 15 شرطيا لمراقبة وتتبع شخص بعينه. نحن هناك 1200 فرنسي ذهبوا من أجل القيام بالجهاد، فإذا كان لابد من تعبئة 15,000 إلى 18,000
الشرطي. إن كان من المستحيل مراقبة كل هؤلاء الذين تصفهم ربما بالمتطرفين أو الذين يمثلون خطر ما، ألم يكن من الأجدر مثلا توفير حماية أكبر لشارلي إبدو وهي قد تعرضت من قبل للحرق؟ شرطي واحد يكفي؟ Mais bien sûr que non, bien sûr que non. Le malheureux policier qui était à la protection de Sharp, l'un des dessinateurs, هذا الشرطي لم يكن يحمي أو يراقب الصحيفة، ولكن كان يحمي شخصا واحدا أو صحفيا واحدا، ومن الصعب أن نمنع قيام مثل هذه الأفعال أو ارتكاب مثل هذه الأفعال، لأن لا يمكن أن نقوم بتعبئة كل الأشخاص أو كل الشرطة من أجل حماية هؤلاء الأشخاص. لا بد من التنسيق مع مصالح الاستخبارات الأخرى، وخصوصا التعاون ما بين فرنسا والمغرب الذي ينبغي أن يعود إلى الجودة التي كان عليها، لأننا نعرف جيدا بأن المصالح المغربية مثلا والمصالح التركية والمصالح الجزائرية والمصرية تتوفر على الكثير من المعلومات بالإضافة إلى المصالح الأمريكية، ولذلك نحن بصدد البحث إذا ما كان هؤلاء المجرمون قد تم الإخبار عنهم من قبل. يبدو لي أنه كانت هناك بعض الثغرات كما أشار ذلك الوزير الأول، ولذلك لا بد من الوقوف على هذا الأمر ومعرفة هذه الثغرات. المشكل لا يطرح على هذا المستوى في نظري، ولكن الأمر يتعلق بالولوج إلى الشبكة العنكبوتية واستخدام الإنترنت، ويبدو لي أنه ما دمنا نفسح المجال من أجل التعبير لهؤلاء المجرمين وهؤلاء القتلة، ما دمنا نفسح لهم المجال وباعتبارهم مدعون للنبوة، فإذا للتواصل فيما بينهم عن طريق شبكة الإنترنت. فكرتك واضحة سيد المتدخلين من قبل إلى هذا الأمر، لابد من الوقوف على هذا الأمر بكيفية حثيثة. طيب سيد أمير شاهي، هناك اعتراف بوجود الآلاف من الأشخاص الخطيرين في باريس، وهناك اعتراف بأنه لا يمكن مراقبتهم، أين الحل إذن؟ إن جزءا من الساكنة لابد من تعزيز القوات الأمنية، لابد من أن يكون هناك تعاون ما بين المصالح الاستخباراتية والمصالح الأمنية ما بين كل الدول على ضفتي البحر المتوسط لمواجهة انتشار هذه المجموعات الإرهابية. بعد ذلك المشكل لا يمكن حله في بضعة أيام. على كل حال ما هو مهم في فرنسا كما تمت الإشارة أن هناك الملايين من المواطنين الذين قرروا أن يخرجوا إلى الشارع، وذلك من أجل التعبير عن موقفهم بكل وضوح بخصوص هذه المحاولات وبخصوص العنف ورفضهم للعنف. وبالتالي فإن هناك تشبث بدولة الحق والقانون وبالحريات، وعلينا أن ننتبه إلى شيئين اثنين. أولا أنه ينبغي أن نتساءل بخصوص هؤلاء الشباب الذين انحرفوا في وقت من الأوقات والذين سقطوا في يد مجموعات إرهابية استطاعت أن تفعل بهم ما تشاء، وبالتالي من هذه الزاوية ينبغي لنا أن نقوم بما ينبغي من تعبئة وتوفير كافة الوسائل التي يمكن أن تسمح لنا بالانتباه ومحاولة الكشف عن أي انحراف، والمسؤولية الراشدين والكبار في هذا الأمر ثابتة ولمواجهة العنف. وينبغي كذلك تجاوز بعض الصور النمطية التي يمكن أو بعض الأشخاص أو بعض الأفعال والممارسات التي تحاول أن تؤدي إلى إشعال نيران ما بين المجموعات أو الجماعات الدينية أو الإثنية الموجودة في فرنسا. ولذلك هناك مجموعات خطيرة متطرفة دينيا، وهي
نجدها في العراق وفي سوريا وأيضا في إفريقيا جنوب الصحراء، وهي أيضا موجودة كذلك في ليبيا. ولذلك ينبغي التساؤل بخصوص ما هي دواعي إيجاد أو وجود هذه المجموعات. فالإرهاب كما نعرف ليس فقط مرتبط بالإسلام، بل هو نتيجة لهشاشة بعض الدول التي تعاني من وضع كارثي ومن فوضى عارمة، وبالتالي هذا الوضع يسمح بإيجاد بعض المجموعات الجريمة مثل المافيا، كما يؤدي إلى إيجاد بعض المتطرفين دينيا. لاحظوا ماذا حصل في مالي، فمالي التي تعرضت لهجومات هؤلاء المتطرفين. لاحظوا ما يحصل كذلك في ليبيا التي هي أيضا دولة تعاني من هشاشة كبيرة جدا، والتي ظهرت فيها هذه الجماعات واستطاعت بأن تستهدف الكثير من السكان، وبالتالي هذا التعصب المتزايد. ولاحظوا ما كان حصل كذلك في أفغانستان. إذن فالمشكل هو مشكل جيوسياسي واستراتيجي، وبالتالي فإن على الدول بما في ذلك أيضا منظمة الأمم المتحدة علينا في 20 أو 30 سنة المقبلة أن نقوم بما ينبغي القيام به من أجل مواجهة هذه الأوضاع الخاصة بهذه الدول الهشة أو هذه الدول التي تعاني من تفكك وانحلال كبير، فكما هو الحال في فرنسا، في المغرب أو في الولايات المتحدة. علينا أن نهتم بكل ما يلزم على مستوى التربية وإيجاد وتوفير المياه وتوفير كل ما يلزم على مستوى التنمية محليا بالنسبة للسكان. كل هذه الأمور مهمة جدا سيد. نعم. ينبغي إذن ألا نتوقف عند فقط لابد في السنوات المقبلة أيضا من أن نقوم حتى نتوصل بالفعل إلى إيجاد عالم صالح لنا جميعا. إذن ينبغي أن نقوم بالتعبئة الموارد وتعبئة الوسائل. طيب شكرا جزيلا لك. إنشاء عالم أفضل، عالم أمثل بالنسبة لعيش السكان والمواطنين. سيد مختار، في بعض الأحيان نتحدث عن الإسلام وكأننا نتحدث عن شيء هلامي. هناك يجب أن نقولها نحن المسلمين أننا خارج ما تقوم فيه إسرائيل من دمار وحصار للإخوة الفلسطينيين، فإن هناك هو واسعة بين الإسلام السمح الذي نعرفه وبين هؤلاء المتطرفين الجهاديين الذين يدعون هذا الإسلام. اليوم للأسف الشديد كل هذه العمليات الإرهابية الكبرى تحدث باسم الإسلام. ما مسؤوليتنا نحن كمسلمين تجاه ما يحدث سيد مختار؟ لأن من يقتلون اليوم يدعون أنهم إسلاميين. طبعا هذا هو صلب المشكل. صلب المشكل اليوم والسؤال الذي يطرحه العالم علينا اليوم هو لماذا تتم هذه العمليات فقط باسم الدين الإسلامي؟ ويجب أن نمتلك اليوم شجاعة النقد الذاتي داخل دولنا العربية والإسلامية لكي نطرح هذا السؤال فعلا ولكي نبحث له عن جواب. والجواب موجود في منظومتنا التعليمية، الجواب موجود في القراءات المعينة للنص الديني، الجواب موجود في عدد كبير جدا من الظواهر التي نعرفها نحن في الدول الإسلامية. إذن نحن نحتاج اليوم ربما مختار إلى تصفية هذا التراث، إلى قراءة جديدة تصفية الأحاديث التي جاءت بعد 200 سنة من وفاة الرسول. ما مسؤوليتنا مختار؟ ما الذي يجب أن نفعله؟ المسؤولية ثابتة. مثلا هناك مسألة بسيطة، سننطلق من حادثة شارلي إبدو. هؤلاء الإرهابيين الذين قتلوا هؤلاء الصحفيين العزل يقولون في نهاية المطاف أون افونجي لو بروفيت ماهوميت، لقد انتقمنا للنبي محمد. النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي نعرفه نحن المسلمون هو الذي عفى عن كفار قريش الذين أذاقوه كل الويلات، والذي قال لهم في المأثور الديني، وهذا شيء موجود لدينا في الإسلام، قال لهم ما تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا أخ كريم بن أخ، قال اذهبوا فأنتم الطلقاء. الأمر يتعلق بأناس قاتلوه صلى الله عليه وسلم، حاولوا قتله، أساءوا إليه، طردوه من مدينته، فعلوا فيه كل الأفعال، لم يكتفوا برسمه كاريكاتوريا، لا، أساءوا إليه، كانوا يريدون قتله،
وعفى عنهم. هذا هو جوهر الإسلام الذي يجب أن نقدمه للأجيال الجديدة. طيب نحن دائما نتغنى نقول الإسلام ليس كذلك، ونريد أن نفصل بين الإسلام والمسلمين. بالتالي من ينقل صورة الإسلام هم هؤلاء المسلمين. طبعا من يدافعون اليوم، من يدعون كذبا أنهم يدافعون عن الإسلام هم ناس لا يعرفون حقيقة الإسلام. مشكل حقيقي أن يدعي مثلا الأخوان كواشي أو كوليبالي أو من يشبهونهم أنهم هم حملة لواء الدفاع عن الإسلام. الأمر يتعلق بشباب أستاذ سالم قالها تربوا في ظروف سيئة للغاية، لم يكملوا تعليمهم، وضعهم الاجتماعي سيء. من العيب أن يدافع هؤلاء القوم عن الإسلام. ولكن دعيني أعود فقط إلى سؤال طرحته على ضيفك من فرنسا بخصوص الثغرة الأمنية الفرنسية. نعم. واضح أنه ثمة إشكالا أمنيا كبيرا في فرنسا اليوم. هناك حالة تأثر، إيموسيون، هناك هروب إلى شعارات كبرى من أجل مداراة الخيبة الأمنية الفرنسية التي تمت. الأمر يتعلق اليوم بتعطيل تعاون أمني مع دولتين أساسيتين في المنطقة تحاربان الإرهاب، هما المغرب وهما تركيا. واليوم هناك أصوات عاقلة في فرنسا ترتفع لكي تقول بأن فرنسا التي ادعت في لحظة من اللحظات أن دول المغرب الكبير منها المغرب بأنها تعاني أمنيا، صدر تقرير مؤخرا في الأشهر القليلة الماضية، هي تعاني أكثر من هذه الدول، وهي بنفسها ارتكبت خطأ أمنيا فادحا كلف في نهاية المطاف 17 ضحية في ختام المطاف. ريثما نصلح الميكروفون سأعود إليك. سيد سالم، كنت تريد أن تتدخل في نقطة سحب الجنسية. Oui, disons que vous savez, Monsieur Combo est présent, Monsieur Saïd Combo وسيد أمير شاهي. l'UMP-LPS. هناك الحزب الاشتراكي والتجمع من أجل الحركة الشعبية في فرنسا كأحزاب، وهناك الوحدة الوطنية. إن ال12 اقتراحا الذي تفضل به السيد ساركوزي وكان من بين هذه الاقتراحات سحب الجنسية، ويبدو لي أن هذا الأمر ممكن أو موجه على الخصوص إلى أولئك مثلي الأشخاص الذين يحملون جنسيتين مثلي، وهذا يعني أن هؤلاء ليسوا فرنسيين. وهنا المشكل في الحقيقة، فإن سحب الجنسية من شخص معنى ذلك أنه هذا الشخص الذي يحمل جنسيتين أنه ينبغي أن يعود إلى جنسيته الأصلية فقط، وحصر جنسيته فقط في الجنسية الأصلية. هناك كذلك لا نلوم الفرنسيين فقط، لا نلوم الفرنسيين فقط، هناك كذلك الأرض الأصلية للشخص. عندما يموت المغربي يدفن في أرضه، عندما يموت الجزائري يدفن في أرضه، عندما اليهود الذين قتلوا في متجر بيع المواد الغذائية دفنوا في إسرائيل كذلك. هناك مشكلة لدى هؤلاء المواطنين الفرنسيين الذين ليسوا في الأصل من أصول فرنسية. هل اليوم أنت تحس نفسك فرنسي 100% كذلك سيد سالم؟ Bien sûr. بالطبع نعم، إنني فرنسي في نفس الوقت، وأنا مغربي، وأنا مغربي في ذات الوقت الذي أوجد فيه أو أنا فيه فرنسي. Certainement, comme est inhumé mon grand-père à la Courneuve, وكما دفنت في ستان au cimetière de Stein, في مقبرة ستان، وكذلك خالتي أو عمتي التي هي أيضا دفنت في ستان. فإذا أبنائي يوجدون هناك، وبالتالي فإنه سوف يكون من السهل بالنسبة لهم أن يضعوا بعض الورود على قبري هناك. وبالتالي فنحن نتحدث الآن عن الجيل الثالث أو الرابع، وبالتالي فإن مسألة سحب الجنسية هي مسألة غير واردة، وهي أمر يتعلق ب300 أو 400 شخص. فإذا كيف بالإمكان أن نعمم؟ تصوروا معي أن le rebut de la société française. C'est même pas respectable c'est même pas respecter les pays أو أن يتحمل تبعات ما يجري في فرنسا وما يجري في الضواحي هناك في فرنسا. فإذا لابد من أن يقوم المسؤولون السياسيون بالنزول إلى أرض الواقع وأن يتعرفوا على ما يتم وما نقوم به نحن على مستوى الجمعيات، وما يعانيه أطفال صغار سنهم لا يتجاوز
11 12 13 سنة. وما يجري هناك على مستوى تربية وتعليم هؤلاء الأطفال. إنني كنت فخورا دائما بكوني فرنسي وأن أتحدث عن هذه الجمهورية وأن نجد الأعلام التونسية والجزائرية والمغربية، ولكنها بالرغم من رفع هذه الأعلام فأننا كنا فرنسيون في ذات الوقت. فنحن نحاول هنا فقط أن نطرح نقاشا مغلوطا، وللأسف الشديد لأن الانتخابات مقبلة وينبغي تعتقد أنه تمت المتاجرة بدماء هؤلاء الأبرياء؟ لن أقول هذا لأن السياسيون كيفما كان الحال ذكيون وأذكياء ولا يمكن أن يقوموا بارتكاب مثل هذه الأفعال. نحن الآن مقبلون على مرحلة الانتخابية، وقد كنت سعيدا بتلك الجملة التي عبر عنها السيد جوبي عندما تحدث على خلاف فالس. قال إننا نحن هنا إزاء المسلمين، ينبغي أن نحميهم، ولكن ينبغي أن تؤكدوا أنتم مواطنتكم. وهنا أؤكد وعلى ما قاله جوبي بكون ما عبر عنه كان بالفعل محقا فيه إلى حد كبير. فإذا على كافة المسلمين أن يقوموا بأن يأخذوا بطائقهم الانتخابية وأن يقوموا بواجبهم السياسي، لأنه أخطاء استراتيجية هذه ينبغي أن لا تحل بسحب الجنسية. سيد كريستيان، أعود إليك مرة أخرى. هناك أعداء في الداخل لفرنسا يقومون بهذه الأعمال الإرهابية، ولكن فرنسا ذهبت كذلك إلى الخارج لتبحث عن أعداء لها. ذهبت إلى مالي، ذهبت إلى ليبيا، ذهبت إلى العراق، ذهبت إلى سوريا دون أن تحمي ربما أمنها الداخلي. هل أخطأت فرنسا في توجهاتها الخارجية؟ أبدا، إن فرنسا عضو في مجلس الأمن، وعند قيامها بهذا العمل فإنها استجابت لطلب عدد من الدول، وبالتالي فإنها تؤدي ثمنا باهظا لهذه السياسة. وأعتقد بأن الجنود الفرنسيين الذين يوجدون في إفريقيا الوسطى وفي مالي انتقلوا إلى هناك بطلب من السلطات الوطنية لهذه الدول التي استنجدت بنا، فنحن غزاة ولسنا استعماريين، ولكننا نقوم بهذا العمل بقرار من الأمم المتحدة، وهذا عنصر من العناصر في السياسة الخارجية التي تراقبها الجمعية العمومية الفرنسية. ولذلك لربما فرنسا وحيدة بالفعل في قيامها بهذه المهام، وفرنسا في الواقع ليست لها لا الوسائل ولا الإرادة من أن تكون دركيا بالنسبة نحن في تراثنا الإسلامي نقول أن الذئب تأكل من الشاة المنعزلة. إن كنتم اليوم وحيدين فذلك دليل على أنكم أخطأتم. لا يمكن أن يكون الجميع على صواب وأنتم على خطأ وأنتم الوحيدين على صواب. J'aurais vivement préféré que nous ne soyons pas seuls. في الحقيقة كنت أتمنى أن نكون وحيدون، وكان ينبغي أن يكون أو يساعدنا المغرب على كل حال في العملية سيرفال، فإن الدول الأوروبية كان بإمكانها أن تساعدنا، وكان ينبغي لها أن تقوم بذلك، لأن هذه المهام هي مهام تتم تحت إشراف الأمم المتحدة، وبالتالي فرنسا لوحدها غامرت، وبالتالي فنحن نتحمل تبعات هذه السياسة. كان من الممكن. هل ستراجعون هذه السياسة الخارجية سيد كريستيان؟ هل ستراجعون هذه السياسة الخارجية؟ بالطبع ليست هناك حاجة لمراجعة هذه السياسة، فنحن لا نخاف من التهديدات. فرنسا دولة قوية ونحن عضو في مجلس الأمن ونتحمل مسؤولياتنا، وأريد فقط أن أوجه نداء وخصوصا للدول الأوروبية من أجل أن تساعدنا، لأنها مهام
مناطة بالجميع وكل الدول معنية بهذه المهام، وإن ما عاشته فرنسا يمكن أن تعيشه دول أخرى مثل ما حصل الآن في بلجيكا، وهناك دول أخرى يمكن أن يحصل فيها ما حصل غدا أو بعد غد، ولذلك على الجميع أن يتحمل مسؤولياته بالنظر للقيم، هذه القيم التي نؤمن بها وهي قيم الإنسانية التي ندافع عنها جميعا. سيد أمير شاهي، أتمنى أنك استمعت إلى ما قاله السيد كريستيان من قبل. في مداخلتك تحدث أن فرنسا ذهبت إلى مالي، ذهبت إلى العراق، ذهبت إلى سوريا، ذهبت كذلك إلى ليبيا، وكان لها موقف نعرفه جميعا. ألا تعتقد أن على فرنسا اليوم أن تعترف أنها ضعيفة، لم تعد بالقوة التي كانت عليها؟ اليوم اعتراف دولي بأن فرنسا فاشلة خارجيا، وها هو اليوم يخترق أمنها الداخلي، وما زال الفرنسيون يتغنون بفرنسا القوية. المسألة لا تتعلق بالقوة، والمسألة تتعلق قبل كل شيء بالحقوق وبالاستراتيجية. فأنا شخصيا انتقدت كثيرا التدخل الفرنسي في ليبيا لأن ذلك تم بدون اعتماد استراتيجية على المستوى الدولي، بينما ما حصل في مالي تبين بأن الدولة كانت ستنهار حصل تدخل في مالي ضمن عملية سيرفال، لأن الدولة كانت ستنهار كما قلت، والدولة انهزمت أو كانت على وشك الانحلال. ونعرف بأن هناك دعم إفريقي ومغاربي بالنسبة لهذا العمل. أود أن أضيف أيضا بأن كريستيان كومبون تحدث عن ذلك عندما قال بأننا كنا نحترم قرارات الأمم المتحدة، ولكن كان ينبغي أن نتبين بأن تراكم هذه العمليات دون أن تكون مشمولة أو محكمة برؤية استراتيجية وبعيدة المدى، فإن ذلك يمكن أن يؤدي إلى أن بعض الدول يحصل تدميرها، وبالتالي هذا يتيح للجماعات المتطرفة بأن تستغل الفرصة وأن تقوم بتوجيه ضرباتها إلى هذه الدول الهشة، إلى ووجود الفقر ووجود كذلك بعض الاتجار في المخدرات، وبالتالي فكثير من الدول الإفريقية تعاني معاناة شديدة. لكن فرنسا كذلك تعاني. سأعود إليك سيد شاهي لأن الوقت سينتهي مع سيد كريستيان كومبون. في سؤالي الأخير أسألكم سيد كريستيان، هل فرنسا اليوم مستعدة لتعيد النظر في اختياراتها لحلفائها؟ تقول أن المغرب سيد نيكولا ساركوزي قال صراحة يجب أن نعيد ربط الاتصال مع حلفائنا، ولكن فرنسا تذل وتهين حلفائها الاستراتيجيين اليوم. اللهم لا شماتة، ولكن هل فرنسا ستعيد النظر في سياستها الخارجية مع حلفائها مع المغرب مثلا؟ إنني كرئيس لمجموعة الصداقة الفرنسية المغربية في مجلس الشيوخ الفرنسي من بين مهامي الأساسية أن أقوم بما يلزم من أجل أن تكون العلاقات الفرنسية المغربية في أحسن مستوى. كانت هناك بعض السحب التي خيمت على هذه العلاقات الفرنسية المغربية. كانت هناك عاصفة لم تكن سحب. عاصفة سيد كريستيان. لا أعتقد بأن هناك مصلحة في أن نضخم هذه الأحداث. ليس هناك أي اختلاف على مستوى الرؤية أو وجهات النظر، فنحن جميعا نركز على الأمن في إفريقيا والعالم. كانت هناك بعض المشاكل الدبلوماسية التي حصلت والتي نأسف لها، وإنني على كل حال بالنسبة لي ينبغي أن أدفع في اتجاه التقارب ما بين فرنسا والمغرب بدلا
أن نركز على الصعوبات الموجودة. كانت هناك بعض الصعوبات وبعض الخلافات، وهذا يحصل حتى ما بين أفراد الأسرة الواحدة. والسيد فابيوس وزير شؤون الخارجية تحدث لي بالأمس وقال لي بأنه سوف يذهب إلى المغرب من أجل حل هذه المشاكل، فأنا أثق فيه كل الثقة وأعرف أن هناك حساسية. Oui, il l'a annoncé publiquement. نعم، لقد أعلن ذلك بصفة واضحة عندما أجاب عن سؤالي في مجلس الشيوخ، وقال بأنه سوف يأتي إلى المغرب. هذا بالإضافة إلى أن هناك مبادرات أخرى على مستوى أعلى سوف يتم اتخاذها مرة أخرى، لأن العلاقات الفرنسية المغربية على درجة كبيرة جدا من الأهمية بالنسبة للسلم وعودة السلم في البحر الأبيض المتوسط. ونحن ينبغي أن نتجاوز هذه الحوادث البسيطة التي يمكن أن تحصل. فرنسا والمغرب لهما نفس السياسة. شكرا جزيلا لكم سيد كريستيان كومبون على المشاركة معنا. وأود أن تنقل للفرنسيين، للدبلوماسيين الفرنسيين، أنه بالنسبة إلينا الكرامة أهم من الخبز. أعود إليك سيد مختار. أعود إليك مختار الغزيوي. ما زلنا نتحدث عن هذه حرية التعبير والمقدسات. رأيت الصفحة الأخيرة من شارلي إبدو، كيف بدأت لك؟ آخر طبعة طبعا التي وزعت 5 ملايين. العدد الخاص من نوعه هو كان رد فعل أكثر منه شيء آخر على ما وقع، وكان تشبث من طرف ما تبقى من إدارة هذه الجريدة بما تعتبره حريتها. ونحن إذ نفهم هنا في العالم الإسلامي الاستياء الذي قابل به المسلمون هذه الجريدة وهذه النسخة الخاصة، نفهم أيضا تشبث الآخرين هناك بحرية تعبيرهم. هم يعتبرون في نهاية المطاف بأن حرية التعبير تضمن لهم هذا التشبث، تضمن لهم هذا الاستفزاز الإضافي. أعتقد أنه الاستفزاز الذي ربما كان مبالغ فيه، يعني لم نكن نحتاجه بعد ما وقع. كنا نحتاج إلى إسماع صوت العقل، إلى التهدئة، إلى فهم ما الذي يستفز المسلمين إلى هذه الدرجة في رسومات كاريكاتورية. كنا نحتاج إلى فهم هذا التفاوت الثقافي، هذه الهوة الكبيرة بين مجتمعاتنا. الأمر يتعلق مجتمعات بينها هوة ثقافية كبيرة جدا. الناس تؤمن في فرنسا بحرية المساس بكل الأديان، وهنا في دولنا الإسلامية هذا الأمر يعتبر قادرا على إثارة كل أنواع الفتنة. لذلك المغرب منع دخول جرائد التي نشرت هذه الرسوم، والأمر كان مفهوم جدا. ولكن فقط جملة بسيطة بخصوص المشاكل الصغيرة التي تحدث عنها سيادة المستشار الفرنسي. الأمر يتعلق مشاكل كبيرة في الواقع. صحيح. الأمر يتعلق بهزة مست العلاقات الفرنسية المغربية. لذلك سميتها بالعاصفة. طبعا عاصفة، وأتمنى أن العجرفة الفرنسية في هاته بالتحديد أن تهدأ قليلا وأن تخفت قليلا، وأن يعود الإخوة الفرنسيون أصدقاؤنا الفرنسيون إلى قليل من رشدهم وصوابهم الذي نعرفه. سيد أمير شاهي، في آخر سؤال لكم، ما على فرنسا أن تفعله في الأسابيع المقبلة لكي لا يخترق أمنها ثانية؟ هل بدأت تتخذ الإجراءات المناسبة؟ أشرت إلى ذلك. المسألة تتطلب بعض الوقت على مستوى التربية والتعليم، على مستوى الأمن، على مستوى التعاون. وينبغي أن نرفع من مستويات التعاون من أجل مواجهة الإرهاب والتطرف والظلامية. ما رأيك في تعاملات فرنسا مع حلفائها، مع ما حدث مثلا مع المغرب؟ كيف تنظر إليها سيد أمير شاهي؟ أعتقد كما أشار إلى ذلك السيد كريستيان كومبون، هو من التجمع من أجل حركة شعبية. أنا من الطرف الآخر سياسيا، وإنني في ذات الوقت عضو لمجموعة الصداقة المغربية الفرنسية. فنحن نعرف بأن هناك روابط صداقة قوية تربط ما بين البلدين، وينبغي أن نتشبث بهذا الخيط. لوران فابيوس سوف يأتي أو يذهب إلى المغرب، ولذلك كما أشار إلى ذلك سيد كومبون، فينبغي
للفرنسيين والمغاربة على المستوى السلطات الحكومية عليهم أن يواصلوا ما كان دائما قائما. لا أريد كلاما دبلوماسيا، أرجوك، أعرف أنكم دبلوماسي ولكن لا أريد كلاما دبلوماسيا. هل فرنسا أخطأت في حقها؟ إن أخطأت هل ستعتذر؟ واعتذارا يليق بالمغرب بمكانة المغرب على الأقل الاستخباراتية. لقد أشرتم إلى ذلك، أنا لست دبلوماسيا، أنا برلماني، ولذلك فإذا ما أردنا أن نعيد ربط علاقة التعاون ما بين المغرب وفرنسا فينبغي أن نجد الكلمات المناسبة لدى الطرفين، وأن لا إذا ما حاولنا أن نتشبث فقط بمسألة طلب الاعتذار أو شيء من هذا القبيل فإن الأمر يمكن أن يطول. نحن نعرف بأن جمعيات تتعاون مع بعضها البعض بين البلدين، وأن البرلمانيين في البلدين ما زالوا يتعاونون مع بعضهم البعض، وهذا أمر تواصل باستمرار. فإذا البرلمانيون والسلطات الحكومية وأن ينظروا إلى مصالح الشعبين وأن يعيدوا ربط الحوار الضروري بالنسبة للمغرب وبالنسبة لأوروبا. بويا أمير شهي، شكرا جزيلا لكم على المشاركة ونتمنى لكم الشفاء. علمنا أنكم تعانون من وحكة صحية، شفاكم الله. نعود إلى الأستوديو. سيد سالم فكير، عندما نتحدث نحن عن المقدسات، أنت بيننا بين الحضارتين، عندما أنا مثلا أتحدث إلى زملائي الفرنسيين أعتقد أنني لا أفهم طريقة تفكيرهم ولا هم يفهمون طريقة تفكيرنا. سيد مختار غزيوي تحدث عن هوة ثقافية، هل تحس أنت هذه الهوة؟ هل أنت تتقبل هذه الرسومات التي تأتي في شارلي إبدو؟ بالطبع لا يمكنني أن أقبل هذه الرسوم التي تنشرها شارلي إبدو لأنها تسيء وشتيمة، ولا يمكنني أن أقبل الإساءة كما لا أقبل الإرهاب. وهنا يوجد المشكل في فرنسا، لأن هناك ما يظن بأنه شيء جيد على مستوى الفكر، وبالتالي فإنما عندما تكون في طرف معين أو في جانب طرف فمعنى ذلك أنك سوف تكون ضد الطرف الآخر. ولذلك أرى أن الولايات المتحدة اليوم والصحفيون الأمريكون بكاملهم لم يقوموا بنشر ما نشرته شارلي إبدو. معنى ذلك أن هناك المسؤولية الصحفية بالنسبة لهؤلاء، لذا ينبغي أن نتبين. إذن بالنسبة إليكم شارلي إبدو ليست لها هذه المسؤولية، لا تتحلى بهذه المسؤولية؟ هل هو عمل فعلا بالنسبة إليهم حرية تعبير أم هو استفزاز ويعلمون أنه استفزاز؟ أريد نقل فكرة الآخر، هو كيف يفكر سيد سالم فكير؟ إنني لا أعرف، هم لا يسمعون أو لا ينصتون إلى هذه الساكنة التي تضررت أو التي تأثرت إلى حد كبير بنشر هذه الرسوم. فإنني هل تحولت إلى إرهابي؟ أبدا، ولكنني كنت من بين آلاف الأشخاص عندما قرأت مثلا كتاب إريك زيمور تأثرت كثيرا، نفس الشيء بالنسبة لكتاب ويلبك. فإذا نحن نعرف بأن الأمر يصبح تجاريا إلى حد ما، بمعنى أن هناك بعض الأشخاص أو بعض الهيئات التي تستخدم هذه المواضيع وهذه القضايا بهذا الشكل من أجل تحصيل أموال كثيرة. إذن ينبغي أن لا نقوم بارتكاب أي فعل أو أن نقول أي شيء، وأن نحترم آراء هؤلاء وأولئك سواء مسلمون داخل فرنسا الذين نلحق بهم هذه الإساءة، وبالتالي نلاحظ وكأننا إزاء الكيل بمكيالين بالنسبة للرأي العام داخل فرنسا، خصوصا عندما يكون هناك بعض الأشخاص الذين ليس لديهم القدرة الفكرية
التي تسمح لهم بفهم والفهم العميق لهذه الرسوم. فبالتالي هذا النوع من التصرف أو هذا النوع من السلوك تكون له طبعا نتائج عكسية تماما، لأن الضحايا الأوائل أو أول الضحايا الإسلاميين هم المسلمون أنفسهم. سأعود إليك سالم لكي نتحدث عن كل ما جرى خلال هذا الأسبوع بالنسبة للجالية المسلمة. أعود إليك مختار، هل علينا أن نعمل نحن المسلمون لكي نصدر أو نعمل على إصدار قانون يجرم المس بمقدسات الإسلامية مثل ما هناك قانون يجرم معاداة السامية؟ من الممكن أن ندخل في هذا النقاش، علما أنه في قانون في الجمعية العامة للأمم المتحدة يحرم ازدراء الأديان، وهذا قانون ساري به العمل في المغرب مثلا ويتم احترامه، لكن من غير الممكن أن نفرض على دول أخرى أن تحترم هذا القانون، من غير المعقول من غير المقبول ومن غير الممكن عمليا أن نفرض إصدار هذه القوانين في دول لا تعترف بهذه النوعية من التفكير. مثلا بخصوص شارلي يبدو، عندما نطرح سؤال المسؤولية شارلي يبدو تجيب عنه بشكل واضح في شعار الجريدة جورنال إيريسبونسابل. هذا شعار منذ بدأت شارلي يبدو، هي جريدة غير مسؤولة، هي تتبنى الضحك. فكيف نشرح للمسلمين بأنه هذا الضحك لا يمكن على الإطلاق أن يمس شخص الرسول صلى الله عليه وسلم، بأنه لا يمكن على الإطلاق أن تصل جريدة كيفما كان نوعها وانتشارها أو من يشترونها إلى آخره إلى الإساءة إلى رسولنا إلى مقدسنا؟ هذا أمر أسمى بكثير من أي جريدة، من أي رسم كاريكاتير تافه. كيف نستطيع أن ندخل إلى الأذهان هذه النسبية، أن نطالب أن نفرض نوعا من النقاش العاقل الهادئ لما يقوم هؤلاء الناس بهذا الأمر؟ طيب هم يستفزوننا، هم يريدون البيع مثلا، المسألة التجارية، هل نسقط في الفخ؟ هل نقتلهم؟ هل نعطيهم مرة أخرى الدليل على أننا إرهابيون مثل ما يقولون مثل ما يدعون، أم نذهب معهم إلى المجادلة بالتي هي أحسن، بالدفع بالتي هي أحسن مثل ما يفرض القرآن، مثل ما يوصينا بذلك الإسلام السمح الرحب الذي نؤمن به، أن نذهب معهم إلى زاوية التقاء تلاقي، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كان ولي حميم. هذا قرآننا، هذا ديننا. كيف نشرح للأجيال الجديدة هذا الدين؟ كيف نوصل هذه الرحابة، هذه الشساعة، هذه القدرة على احتواء الآخر، على تقبل الإساءة، على عدم الرد عليها بطريقة سيئة؟ هذا هو جوهر الإشكال اليوم. وأعتقد أنه أودولا ديال القوانين الإرهابية ومحاربة الإرهاب وقوانين الإدماج وسؤال الهوية وهل هم مغاربة أم فرنسيون أم جزائريون، هناك مشكلة اليوم في قراءة النص الديني الإسلامي. يجب أن نزيل من الأذهان أن هذا الدين هو دين إرهاب، ويجب أن نقدم الصورة السمحة الحقيقية للدين الإسلامي على الأقل لكي نقطع الطريق على من يريدون استهداف الإسلام، وعلى ما يبدو هم كثر جدا في هذا العالم. سيد سالم، أعود إلى جدلية في القوانين الفرنسية. هناك قانون معاداة السامية ومحاربة العنصرية. بهذه التسمية يبدو لي القانون عنصري كذلك. لماذا معاداة السامية فقط؟ لماذا لا يوجد معاداة السامية والإسلام والمسيحية ومحاربة العنصرية؟ هل يمكن نتحدث عن قانون يجرم مثلا المس بالدين الإسلامي؟ هل هذا ممكن؟ Disons que moi je vois pas déjà pourquoi différencier l'antisémitisme. إنني لا أرى لماذا ينبغي أن نميز ما بين الإسلاموفوبيا والإسلام والتمييز. إذن العنصرية واللاسامية. إذن ينبغي أن نتحدث عن الإسلاموفوبيا وكذلك مناهضة المسيحية. إذن هذا التمييز. إذن ينبغي أن نتحدث عن كل. إذن هناك ثغرة في هذا القانون. إذن هناك il y a effectivement des lacunes puisque bon effectivement بالفعل هناك ثغرات، لأنه تاريخيا ينبغي أن نعود إلى تاريخ فرنسا بعد الحرب العالمية الثانية، نوع من الشعور بالذنب لدى الفرنسيين، والشيء الذي دفع إلى التركيز على اللاسيمية. وبعد الحرب آباؤنا الذين أتوا إلى فرنسا وأصبحنا الآن نكون أو نمثل
يمثل الديانة الثانية في فرنسا إلى جانب الديانة اليهودية، لأن هناك حوالي 6 مليون مسلم في فرنسا. فإذا هذا الحدث الإرهابي لربما سوف يدفع في اتجاه أن يكون الجميع في نفس المستوى، لأن هناك شباب ربما يتألمون عندما يلاحظون بأن هناك الكيل بمكيالين، وأن هناك 50% مثلا من المعاناة، معدلات البطالة التي توجد في بعض الهوامش أو بعض الأحياء. فإذا ينبغي أن يكون على مسافة أو بعد 500 متر هناك مؤسسة الفشل فيها 18%، بينما هناك 80% من النجاح. إذا لابد وأن نطرح أسئلة عندما نلاحظ بأن هناك تركزات للسكان في مناطق مقابلة مناطق أخرى. فإذا هذا الحيف الملاحظ وهذه التجمعات البشرية، فلسنا نحن الذين نقوم إرساء هذه التميزات لكي يكون هناك إنصاف أو عدالة اجتماعية، عدالة كذلك في المعالجة الإعلامية والصحفية، وأن تقوم المؤسسات الصحفية والسياسية بما ينبغي أن تقوم به. اليوم سمعنا عن وجود مبادرة لإنشاء صحيفة للسخرية كذلك، ولكن لاحترام الأديان. لماذا لا نواجه القلم بالقلم؟ هذا هو جوهر الإشكال. سؤال. طبعا لابد أن نفهم أسلحة الآخر، ولابد أن نفهم ما يؤمن به الآخر، ولابد أن نواجه بنفس الطريقة لئلا يقول عنا في نهاية المطاف أننا غير متحضرين، أننا متخلفون، ولئلا نعطيه في نهاية المطاف الدليل أو الصحة أو الشرعية لادعاءاته عنا بقوله بأننا غير قادرين على التأقلم مع العالم اليوم. ولكن مرة أخرى دعيني أعود إلى مسألة تحدثنا عنها قبل بداية البرنامج، يتعلق الأمر بالمظاهرات التي عرفتها ضواحي باريس والضواحي في المدن الفرنسية في 2005، ولكن الأمر تكرر أيضا بعد فوز المنتخب الجزائري في مونديال 2014. كان هناك إشكال، هناك سؤال الإدماج، هذا إشكال حقيقي، سؤال الانتماء إلى الدولة الفرنسية، إلى البلد الفرنسي من طرف هؤلاء الشباب، هذا أيضا إشكال حقيقي يجب أن يطرح، ويجب أن يطرح بكل صراحة وبدون اللجوء إلى الكلمات الدبلوماسية المداهنة التي تريد أن تقول نعم هم من هنا ومن هنا. في نهاية المطاف يجب أن يختار كل منا ضفتها الحقيقية التي يعتقد أنه ينتمي إليها. ما خلق الله لفرد القلبين في جوفه. لكن في بعض الأحيان لا تمتلك دائما الاختيار. طبعا لا تمتلكه، ولكن أعجبني رد صديقنا سالم الذي قال لك أنا أريد أن أدفن في فرنسا بعد العمر الطويل، طبعا بعد كل السنوات الطويلة، أنا أريد أن أدفن في فرنسا. هذا اختيار نهائي. نعم. لكن هناك لا يمكن القول بأن هذا الاختيار محسوم بالنسبة ل 90% من إخوتنا المغاربة أو الجزائريين أو ذوي الأصول المغاربية والجزائرية أو التونسية الذين يوجدون في فرنسا. وهذا أيضا يطرح مشكلة حقيقية في هذا التعامل مع البلد الفرنسي الذي ينتمون له. طيب تفضل، تريد أن تدخل في هذه النقطة. نعم. Oui, je veux dire que ربي دار لنا la terre ديالنا quel que soit ماشي c'est pas parce que on va s'enterrer en France qu'on est moins musulman que si on est enterré à Agadir. Je crois que سوف ندفن في فرنسا فهذا لا يعني بأننا سوف نقول يكون إسلامنا أقل. هل تحس نفسك فعلا فرنسي؟ للإجابة على هؤلاء الفرنسيين الذين يقولون هؤلاء لا يندمجوا. اليوم مشكل الاندماج كيف يجب أن يحل اليوم؟ وهل المسلمون يعانون العنصرية في باريس؟ عندما يكون الشخص فرنسيا، ما معنى الفرنسي اليوم؟ لا يكفي أن أقول أقل فرنسيا أكثر من ساركوزي، فالسيد ساركوزي فهو ينتمي إلى الجيل الثاني واستطاع أن يصل لكي يصبح رئيس جمهورية، وأنا أنتمي كذلك إلى الجيل الثاني. الفرق بيني وبين ساركوزي ليس هناك أي فرق. جدي حارب إلى جانب فرنسا، فأنا ربما فرنسي أكثر من السيد سيوتي وأي وزير آخر. هم أيضا ينتمون إلى الهجرة البولونية أو الإيطالية أو غيرها، بالإضافة إلى أن فرنسا كانت تفرض حماية على المغرب، فلربما هذه العلاقة هي أكثر من المجر أو دولة أخرى. إذن التساؤل بخصوص كوننا فرنسيون أو كوننا أو أن نكون فرنسيين أحسن من فرنسيين مثال نعطيه دائما
عندما سب أحد اللاعبين أمه وأخته ضربه في كأس العالم أمام الجميع. هل يفهم هؤلاء هذه هي الكرامة ربما الزائدة عندنا أو هذه النفخة كما ندعيها نحن؟ إنها مسألة ثقافية، فمن حقنا أن نكون فرنسيين وأن تكون لدينا ثقافات مختلفة أو انتماءات وديانات مختلفة. فالذي ينتمي إلى منطقة بريطاني الفرنسية هو يختلف عن فرنسي آخر ينتمي إلى منطقة أخرى، وإذن هناك ثقافتان حتى داخل فرنسا من الناحية الجغرافية. لكن ليس لدينا الحق أن نضرب من نختلف معهم في الآراء، ليس لدينا الحق أن نقتل من نختلف معهم في الآراء. البارح إذا استمعت له سيد البابا، سمحت البابا قال إذا تعديت بالسب على أمي فانتظر مني لكمة، وهذا مسيحي يمثل المسيحيين وقالها صراحة. لماذا يستكثرون على المسلم هذه الكرامة ربما لأمه لأخته لزوجته لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هو لا أحد يستكثر هذه الكرامة عليه، ولكن لابد من أن نرد بالطريقة الملائمة على كل شيء. يعني رسمك شخص رد عليه برسم، لكمك شخص رد عليه بلكمة، ولكن أن تقتل من رسمك هذا أمر يعني مبالغ فيه شيئا ما. تفضل سيد سليم، أنتم كجالية مسلمة ممثلة ماذا ستفعلون تجاه كل هذه الموجة المتصاعدة للإسلاموفوبيا؟ إن الإجابة الجيدة التي يمكن أن نقدمها لا يمكن أن تتم إلا عن طريق المواطنة، سواء هناك في فرنسا أو هنا في المغرب، لأننا نحن هنا في المغرب لدينا مواطنة ومواطنة تامة وكاملة، لأن من شأن ذلك أن يسمح لنا بأن ونحن عندما نتعلق ببلدنا الذي ولدنا فيه والسيدة مانشاليت التي دافعت عن المتقاعدين الذين كانت لهم مشاكل في فرنسا، فإذا نحن في حاجة في الحقيقة إلى هذه الانتماءات، وهذا ما يشكل هويتنا. لذلك لكي أجيب عن سؤالكم دائما أجيب بالمواطنة والعمل الميداني في أرض الواقع ربما المسؤولون السياسيون طيب السياسيون الفرنسيون فهموا اليوم المأزق الذي توجد فيه فرنسا؟ إنهم خبراء محاسبيون يقومون بالحساب الأصوات في الانتخابات، دائما الحسابات الانتخابية، ويؤكدون على أنهم قوى سياسية. نحن الآن 5 مليون مسلم، إذا لابد لهؤلاء المسلمين أن يتحملوا مسؤولياتهم أنفسهم وأن لا يواصلوا دائما القول بأن هناك ميز أو تمييز، ولكن ينبغي مكافحة هذا التمييز. لدينا الآن رؤساء للمقاطعات ولدينا ممثلين على مستوى الكثير من البلديات والمجالس المنتخبة، وهؤلاء هم الذين ينبغي أن نتوجه إليهم من أجل أن نسمعهم صوتنا، لأنه أحيانا يمكن أن نغير الأمور فقط بفارق 40 صوت وأن نقوم بعمل مدني قوي. شكرا جزيلا لك سيد سليم، شكرا لزميلنا مختار الغزيوي، شكرا لكم مشاهدينا على المتابعة، نتمنى أن نلقاكم بخير الأسبوع المقبل بإذن الله.